السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في قناتكم المتواضعة by سارة. اليوم حبيباتي جبت لكم كيكة من نوع جديد مخدومة بال flan نتاع نواره نتاع الشوكولا. باذن الله تبدا ترند من عندي. بسم الله نبداو في المكونات. الاخوات نحتاجو 4 حبات بيض، بسم الله، الاخوات علاه نديروا البيض باش تجيكم bombée الحبة، عفوا من الصوت هذا صوت الكرسي. قلت لكم الاخوات علاه نديروا 4 حبات باش تجينا الكيكه نتاعنا bombée وتجي طالعه على الكيف، تجي ما شاء الله. الاخوات نحتاجوا معها قرصة تاع الملح صغيرة برك باش ما تجيناش الكيكه تاعنا مسوسه، ونحتاجوا كاس الا ربع سكر باش ما تجيناش حلوة ياسر، puisque ال flan حلو فيه السكر حتى هو. بسم الله. ونحتاجوا الاخوات هذا سكر تاع ال vanille نتاع نواره ولا اي منتوج تحبوه، علاه باش ينحي لنا النكهة نتاع ريحه العظام والعظام تاع البيض يعني. ونضربوا الاخوات كلش بال batteur، علاه puisque السكر لازم يذوب الحبيبات تاعي. بسم الله. غير حاجة خفيفة برك الاخوات، نديروه على جنب. واخواتي في الله نديرو كاس تاع الزيت، كاس غير صبع برك. ونديرو الاخوات كاس مملوء نتاع الحليب. ونديروا الاخوات فلون تاع نواره، هذا اللي راح يدير لكم الكيكه نتاعكم بنه على بنه، يجي ما شاء الله، يجي شتو كيما نقول لكم والله العظيم شتو الكيكه تاعكم تجي بنينه ما شاء الله، تجي هايلة. ها هو وقت الكيس، ها هو وقت ال flan، ها هو وقت الكيس تاعو. استخدموا كيس الاخوات. تجي كيكة روعه، تجي ما شاء الله في المناسبات تاعكم من اي حاجة. ونزيدو نضربوا الاخوات بال batteur باش يذوب لنا السكر هذاك اللي في ال flan. فرات الاخواتك فقط، تخليط بسيط برك juste كيما قلت لكم باش يذوب لنا السكر هذاك. الاخوات انا عندي هنا ال moule تاعي دهنته بالزيت، زيت الصونغو عادي. ولا تحبوا تقدروا ديروا morceau زبدة وتذوبوه الاخوات عادي كما تبغيو. درك الاخوات انا عندي هنا الفرينة غربلتها، ها هي كتي الفرينة غربلتها كما تشوفوا، وعندي هنا الخميره نتاع الخميره chimique تاع الحلويات. لازم نستخدموا زوز باش تجيكم المسكوته تاعكم مليحة bombée وتجي طالعه. وهذه الفرينة كما قلت لكم الاخوات. درك اخواتي المشاهدات راني نفرغ قدامكم باش تشوفوا الفرينة، باش تشوفوا الفرينة الكمية اللي راح نديرها. بسم الله، راني نفرز في الطاولة تاع العمل برك باش يبانوا لكم المكونات. دركا اخواتي في الله راح نضيفوا نبداو نديروا الخميره. لاخاطرك شغل يقولوا لك مثلا ديري الخميره على الفرينة، بصح on sait jamais تجي مثلا كمية الفرينة كما نقولوا حنا تجي الكمية تاع الفرينة كبيرة ياسر على المكونات على الخليط نتاعنا، وهذيك الساعة ما تقدروش تسمى الخميره تبقى لاصقه في هذيك نتاعكم في الخليط تاع الفرينة. مالا بسم الله نديرو هكا les sachets، نبداو الكيس الاول. والكيس الثاني الاخوات نتاع الخميره الكيميائية. نحركو برك هيك حبوباتي. والله رائحة الشوكولا هذه تاع ال flan هذا نتاع نواره ما شاء الله، كل ريحه الشوكولا تهبل ما شاء الله. même الكيكه نتاعكم راني سيتها من قبل الاف الخطرات، سيتها وحده بزاف، راني في 3 سنين ولا انا نعتمدها تجي ما شاء الله. دركا اخواتي ندير الفرينة امامكم. بسم الله. لازم القوام تاعها الاخوات يكون خفيف، خاطر كي تدقلوها ما تجيش مليحة. بسم الله ديروه كل خلطو بشوي بشوي. خاطر الفرينة الاخوات تاعنا الحق يعني الصراحة ما نقدرش نقول لكم exacte، puisque علاه كل فرينه وال texture تاعها. كيما انا دركا نستخدم الفرينة تاع ماما ديما نعتمدها هذيك ال gris، خاطرش الحمراء هذيك خاصة بالعجائن والمملحات. وقيله دير لي زوج كيسان ونص، زوج كيسان عفوا وربع. هذا هو حبيباتي القوام اللي يجي، شوف يجي خفيف. ها شفتوه، ها هو كنت نقرب لكم للكاميرا تشوفوا، شوفوا كيفاه يجي خفيف خلاص. ها شوفوا دركا الاخوات راني حنفرغو قدامكم في ال moule تاعي. انا نستخدم الصينية هذيك تاع زمان برك، كل واحد تحبوا ديروه في moule prestige ولا كيما تبغيو. اذا الاخوات راح نسربيه قدامكم. ها هو هكذا، ها بسم الله. ها شوفوا كيفاه يجي. يجي خفيف ما شاء الله، ما يجيش ثقيل. تجيكم ما شاء الله حبيباتي المسكوته هذه، تجيكم خفيفة، تجي بنينه، تجي ذوق وصوره، تجي بريستيج، تجي ما شاء الله. نتمنى الاخوات تسيوها وتردوا لي بالخبر في les commentaires. ها هي كي الاخوات سربيتها bien بعد ما كنت دهنت ال moule تاعي كما قلت لكم بالزيت باش ما تلصقناش. ودركا اخواتي في الله نخبطوها كنسويو الوضعية هكا هكا ها فقط. دركا اخواتي الحبيبات نكون انايا دركا ال four تاعي شعل خلاص، شعلته على 180 درجه لتحت بركة، لتحت عفوا الفوق لتحت لمدة يطيب لمدة 20 دقيقة. انا هكا يستقام لي في ال four تاعي عفوا لمدة 20 دقيقة. المهم الاخوات دركا انا نطيبو ونعطيكم النتيجة تاعو كي نقطعو. ها هي كثير الاخوات شكل المسكوته تاعي النهائية، جات ما شاء الله، جات تشهي. شوفوا العلو تاعها جات طالعه، جات ما شاء الله. اللي يحب يزينها الفوق ب crème chantilly ولا كما بغيتو تزيين يبقى اختياري. نتمنى الاخوات تابونيوني، نتمنى ديروا لي les j'aime les commentaires، ومع السلامة الى وصفات اخرى.